عندي قصيدة بعنوان شعبين في قلب واحد. جميل. اللي هن عمان والإمارات. نعم. والله يحفظ الإمارات. آمين. والله يحفظ عمان. فسجلت فيها الشاعر ناصر بالشراخ وبسمعك وبسمع الجمهور. طيب. أقول حنا وجدنا قلب واحد في شعبين. حنا وجدنا قلب واحد في شعبين لو حاول الشيطان هدم العلاقات أكبر دليل أحفيه تتقاسم اثنين نص عمان ونص الآخر الإمارات. رد ناصر الشراخ يقول ترى شعب قابوس في العسر واللين شعب خليفة في نهار المهمات يا مرب سلطان وحنا ملبين قابوس وصانا في حب الإمارات. رد عليه ناصر الشراخ وقول إلكم محب معنا وإلنا محبين من راس سمحان لحد الغويفات سلطانكم مالك قلوب الملايين وانتو خذيتوا نهج قابوس بثبات. قال وحنا الزايد في المحبة موالين من قال زايد مات غلطان ما مات من خلف محمد إلى البعث والدين له راية تصعب على كل رايات. الله الله صح لسانك وصح لسان الشعر المسجل أيضا.